في مساء 13 من نوفمبر العام 2016 أخبر ديفيد غرانوولد والديه بأنه سيأخذ صديقته إلى منزلها بعد أن قضت الأمسية معهم. ودعهما وخرج من الباب الذي سوف لن يدخل منه ثانية، ليس حيا على الأقل. بعد أن أوصل صديقته إلى منزلها، اتصل ديفيد بوالديه وأخبرهما أنه ينوي أن يمر على صديق له، وأنه سوف يعود سريعا إلى المنزل بعدها، لكنه لم يعد. في الصباح ازداد قلق والديه، فاتصلا بصديقته فأخبرتهما أنه أنزلها أمام منزلها، ومن ثم ذهب لزيارة صديقه. اتصل الوالدان بالصديق المعني فأخبرهما أن ديفيد لم يزره إطلاقا. عندها ذهب الوالدان إلى الشرطة وتم تسجيله كمفقود، ونشرت أوصافه على أمل أن يساعد الجمهور في العثور عليه. في صباح اليوم التالي عثر على سيارة ديفيد محترقة تماما. David is 16. He'll turn 17 in January. His family is desperate for any information about where their son might be. He's been gone since Sunday night. Along a bumpy, icy road on North Solitude. At the end of the road is the burned-up Bronco that belongs to David Grunwald. The more time goes by, the less likely things are going to be positive. He's 16. Just a teenager who disappeared Sunday night. David drove his girlfriend home to the Butte and told his mom he'd be late getting home. And I said, well, then let's plan on 9:20. That gives you a little bit of time, and that way you'll know when to be home. And so he said, okay, sounds good, thanks. And then I never heard from him again. No texts, no calls. By 11:30 that night, they called the state troopers. A day later, David's Bronco was found like this. In Alaska, usually when they find burn-up vehicles like that, there's sometimes not good news. There was no sign of David. Praying that he's either okay or he will be okay, but we're both extremely fearful that there's been foul play because there's nothing so far. This is the last picture Edith Grunwald took of her son. It's from a week and a half ago. She wants you to remember his face, for someone to come forward and help her find her son. This shouldn't happen to anybody. This is, I've never felt anything like this before. David's a good kid, and you know, kids are important to all of us, you know. Especially when they're yours. Rebecca Polsha, Channel 2 News. ومرت الأيام ولا أثر لديفيد، لكن البحث عنه ما زال مستمرا ويتزايد. Now searchers are looking for any trace of Grunwald from in the woods to around businesses near Palmer and Wasilla. Okay. If you've seen his truck or if you have heard anything, you can call the numbers that are on the bottom of the flyer. Okay. Hi, ma'am. We're looking for this young man. He's been missing since last Sunday. Oh, he's a very good kid. He and his family, we love him. We're looking for this young man. Searchers like Renee Turner hope someone will come forward. David attends our church, and so he's a part of our family. كان على أسرته أن تنتظر ل3 أسابيع حتى يأتيها خبر جديد من الشرطة، ولم يكن ذلك بالخبر السعيد. ففي 3 من ديسمبر من ذات العام أعلنت الشرطة أن أحدهم قد عثر على بقايا لجثة بشرية متحللة في مكان منقطع حول مدينتهم، وقد كانت تلك هي جثة ديفيد غرانوولد. وعلى الرغم من الحالة المذرية التي كانت عليها، إلا أن الطب الشرعي توصل أن ديفيد كان قد ضرب ضربا شديدا على جسمه، ومن ثم قتل رميا برصاصة على الرأس. وفي ذات اليوم أعلنت الشرطة أنها قد ألقت القبض على أحدهم، وقد كان الذي ألقي القبض عليه لهو الشاب إريك آلماندينغر. كان إريك وقتها في 16 من عمره، وإريك هذا هو ذات الصديق الذي قال ديفيد أنه ينوي زيارته،
والذي أنكر تماما أنه قد رأى ديفيد ليلتها. لأيام ظل رجال الشرطة يحققون معه، لكنه بقي على إنكاره. وفي اليوم الرابع من التحقيق أخبره أحد المحققين أنهم يمتلكون دليلا على أن ديفيد كان في منزله، أي في منزل إريك، وذلك في الليلة التي اختفى فيها. عندها قرر الشاب أن يعدل من قصته، واعترف أن ديفيد قد كان بالفعل في منزلهم، لكنه زعم أن ديفيد إنما جاء فقط لإيصال صديق مشترك لمنزل إريك، وأنه غادر دون حتى أن ينزل من السيارة. سأله المحققون عن ذلك الصديق المشترك فأخبرهم أنه الشاب دومينيك جونسون. أضاف إريك بعدها أنه قد قضى سائر ليلته مع أصدقائه في مقطورة خاصة بهم خلف المنزل، وأنهم كانوا يدخنون الماريوانا. عندها صادر رجال الشرطة جهاز التابلت الخاص به، وعندما رصدوا تحركات الجهاز باستخدام خدمة تحديد المواقع، اكتشفوا أنه قد تواجد في محيط المكان الذي عثر فيه على السيارة المحترقة وفي ذات الليلة. عندها أعيد إريك إلى غرفة التحقيق بصحبة والديه وجدته. Through the investigation, which is now we're looking at 2.5 weeks old. Okay. Throughout the investigation, we had a pool of people that we were looking at as potential suspects, and that pool through our investigation was narrowed. Now, one of the people left in that pool was Eric. There are other people. I'm not going to tell you who, but I'm going to tell you there are other people left in that pool. This, like I said already, isn't the first meeting with parents I've had today or even this week. So, moving along. The first interview that I did with Eric, he told me that he was in Anchorage. Right, because that's what he told me. He told you the same thing. Your son was smoking weed and drinking with David Grunwald in your trailer. He's parked outside your house. And during that, something happened. I can't tell you what. Only Eric knows what. I can't believe my son would be a part of it. Of all things. We want to know why. Why? What did he have that you wanted? Nothing. Then why? Somebody. Didn't I just tell you I didn't have anything to do with this? Eric, you need to stop this. This is enough. You fancy yourself smarter than everybody else. You're beat. You've lost. The opportunity now sits in front of you to take advantage of the chance to come clean and take responsibility for your portion, move on with life. You're 16 years old. You got your whole life ahead of you. Just please. If you weren't in that trailer, who was in that trailer? Your grandma. He was in the trailer. It was him. I want to hear what he says. He's going to lie to you if he tells me he's not in the trailer. You can't leave. All right, so I'll get into the part of the story. You're going straight to jail from here. Let me just lay it out for you, okay? Because clearly you still think that somehow by lying you can get out of this. That part is over. You are bought and paid for. It's a done deal. You're not the first person to sit in that chair. I'm gonna let that marinate for just a second. اعترف إريك بعدها أنه وفي مساء 13 من نوفمبر جلس هو وديفيد ودومينيك يدخنون الماريوانا في تلك السيارة. وعندما علم إريك ودومينيك أن ديفيد قد قام بتدخين كل الماريوانا التي بحوزتهما، غضبا بشدة وقاما بضربه بآلات حديدية. بعدها اصطحباه إلى سيارته وأجبراه لأن يقودهما إلى تلك المنطقة الخلوية والتي عثر فيها على جثته. وهناك ورغم رجاءاته المتكررة قام أحدهم بإطلاق رصاصة على رأسه فأرداه قتيلا. بعدها عادا إلى سيارته وتحركا بها إلى الشارع الرئيسي، ومن ثم أشعلا فيها النار. قاما بعد ذلك بطلب تاكسي، ومن ثم عادا إلى المنزل وحاولا تنظيف المقطورة التي بدأت فيها الجريمة. قاما بإحراق السجاد وأزالا غطاء المقاعد.
بعدها ذهبا إلى منزل صديق آخر حيث قضيا الليلة هناك في عريشة بناصية المنزل. وعندما سئل عن من أطلق الرصاص ظل إريك يعدل روايته باستمرار، فمرة هو من أطلق الرصاص ومرة أخرى دومينيك. You're caught. Yes, oh, now you're caught. Now, write down. It's over. It's over. You need to start taking a deep breath and thinking you're not the badass that you think you are, and that's okay. You don't need to be, brother. Neither is Devin, neither is Dominic, neither is Bradley, neither is Alyssa, neither is anybody else that we've talked to, and we've talked about a billion people. I'm just naming a few names. Okay? You told me that he sat there and smoked on my weed, and Dominic didn't like it. He was just around. بعدها أعلنت الشرطة أنها قد ألقت القبض على شابين آخرين، كلهم أصدقاء لديفيد، وكلهم اشترك بشكل أو آخر في الجريمة، إما بالضرب أو بإطلاق الرصاص أو بالتستر على الجريمة ومحاولة طمس الأدلة. فقد اتضح فيما بعد أن من ضربوا ديفيد في تلك السيارة لم يكونوا إريك ودومينيك وحسب، بل كان معهم أيضا برادلي وأوستن. في شهر سبتمبر من العام 2017 بدأت المحاكمة. كان من المقرر في البداية أن يحاكم أربعتهم سوية، إلا أن القاضي قد قرر في النهاية أن يحاكم كل فرد منهم بمفرده. وبدأت الجلسات بإريك. أنكر إريك أن يكون هو من أطلق الرصاص على ديفيد، لكن رفاقه خالفوه الرأي، حيث شهدوا جميعا أنه هو القاتل. أدين إريك بجريمة قتل من الدرجة الأولى. كان هذا هو أيضا مصير دومينيك، حيث وجد مذنبا وأدين بجريمة قتل من ذات الدرجة. وعندما جاء دور برادلي، وعلى الرغم من أنه قد اعترف أنه كان في مكان الجريمة وشاهد كل ما حدث، إلا أنه زعم أنه كان خائف من أصدقائه ولم يكن باستطاعته أن يفعل شيئا لإيقاف ما يفعلون. قال برادلي أنهم قد جلسوا في تلك الأمسية جميعا يدخنون الماريوانا ويشربون الكحول، ذلك ما عدا ديفيد، والذي اكتفى بالتدخين لأنه كان سيقود سيارته إلى بيتهم. يقول أنه عندما دخل ديفيد لاستخدام الحمام اكتشف إريك أن مخزونه من الماريوانا قد انتهى. قام بإغلاق باب الحمام على ديفيد وبدأ بشتمه وتهديده، وبعدها قام بإحضار حقيبة ظهر بها مسدس وآلات حديدية، ثم فتح باب الحمام لديفيد ليخرج، وحالما فعل انهالا عليه ضربا ومن ثم قاداه إلى مكان إعدامه. في الطريق كان ديفيد في شبه غيبوبة، ومع ذلك استطاع أن يطلب منهم أن يأخذوه إلى بيته، فقال أحدهم: لن تذهب إلى أي مكان يا صاحبي. Dominic took a right. So let me stop you. Certainly, if you're saying Eric said we're not taking you home, everybody knew what was going to happen, right? لم يكن مصير برادلي يختلف عن مصير سابقيه، فقد أدين هو أيضا بجريمة قتل من الدرجة الأولى. أخفهم إدانة كان هو أوستن، حيث أدين بجريمة قتل من الدرجة الثانية، وحكم عليه ب46 عاما في السجن. أما الثلاثة الأوائل فما زالوا ينتظرون الحكم. وبالنظر لما حصل عليه أوستن، فإنه يمكن لنا أن نفترض أن سنوات كثيرة تنتظرهم في أحد السجون. جريمة بشعة قام بها شباب طائشون، فانتهت بخسارة كبيرة ل5 من الأسر على الأقل. إلى هنا تنتهي هذه الحلقة، لكن تحقيقات فضولي مستمرة. اشترك في القناة وفعل الجرس، وسيصلك جديد التحقيقات أول بأول.